السلام عليكم ورحمة الله. من سيتأهل إلى دور 32 من المنتخبات العربية، ومن سيودع المونديال؟ ليلى عبد اللطيف تفاجئ المنتخبات العربية بهذه التوقعات. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلنا كل توقعات المونديال. بطولة كأس العالم 2026 والتي انطلقت في أمريكا وكندا والمكسيك تشهد مشاركة 8 منتخبات عربية: المغرب ومصر وتونس والسعودية والجزائر وقطر والعراق والأردن. حتى تاريخ اليوم لم يتأهل أي منتخب عربي رسميا إلى دور 32، حيث إن البطولة في بدايتها ومرحلة المجموعات لا تزال جارية. بما أن هذه النسخة هي الأولى والتي تشهد 48 منتخبا موزعين على 12 مجموعة، فإن نظام التأهل يعتمد على أصحاب المركزين الأول والثاني يتأهلون مباشرة إلى دور 32، ثم بعد ذلك اختيار أفضل 8 منتخبات تحتل المركز الثالث من بين المجموعات 12 سيكملون عقد المتأهلين لدور 32. أما حظوظ المنتخبات العربية وتوقعات من سيتأهل إلى دور 32 ومن سيودع المونديال، ليلى عبد اللطيف تفجر مفاجأة من العيار الثقيل للمنتخبات العربية، حيث تقول أن المغرب مرشح بقوة نظرا لأدائه في النسخ السابقة، حيث يعول على مواجهاته أمام اسكتلندا وهايتي، وذلك لجمع النقاط بالإضافة إلى الخروج بنتيجة إيجابية أمام البرازيل واقتناص نقطة رغم أنهم كانوا هم الأفضل. أما منتخب مصر حيث تتواجد في مجموعة تضم بلجيكا وإيران ونيوزيلندا، ويسعى الفراعنة لجمع 6 نقاط في مباراتي نيوزيلندا وإيران لضمان العبور، ومن المتوقع أن تصعد المغرب في المركز الثاني بعد البرازيل في مجموعتها. أما منتخب مصر فيصعد في المركز الثاني بعد بلجيكا وذلك بالفوز على إيران ونيوزيلندا. أما توقعات ليلى عبد اللطيف عن منتخب السعودية، حيث أن السعودية تواجه تحديات كبيرة في مجموعتها اللي بتضم أسبانيا وأوروغواي وكاب فيردي، وتعتمد حسابات التأهل على الخروج بنقاط من مواجهات صعبة، حيث أن فرص التأهل للمنتخب السعودي والتوقعات تشير إلى احتلال المملكة العربية السعودية للمركز الثالث في مجموعتها التي تضم أسبانيا وأوروغواي، ثم بعد ذلك السعودية ثم كاب فيردي، وتتأهل المملكة العربية السعودية لدور 32. أما منتخب الجزائر والأردن يتواجدان في مجموعة واحدة مع الأرجنتين والنمسا، وستكون مواجهتهما المباشرة حاسمة لفرض التأهل. أما توقعات منتخب الجزائر فمنتخب الجزائر مرشح بقوة لحصد 4 نقاط والتأهل لدور 32 من أفضل 8 توالد في المركز الثالث بعد الأرجنتين والنمسا. أما قطر وتونس والعراق فقطر لكل منها حساباتها الخاصة، وتونس كذلك تقع في مجموعة من أصعب المجموعات، والعراق قطر في الدور الأول أو في الجولة الأولى اقتنصت نقطة ثمينة من السويد، وذلك لتنعش فرصها في التأهل لدور 32 بعد هذه النتائج. تعد نسخة كأس العالم 2026 حدثا تاريخيا بمشاركة 8 منتخبات عربية لأول مرة في تاريخ البطولة، وتعتمد فرص التأهل كما تحدثنا على الجديد
على أن ينضم 8 توالت. من المحتمل أن تكون معظم الدول العربية في المركز الثالث باستثناء المغرب ومصر. فالمغرب يمتلك حظوظا واعدة بفضل خبرة لاعبيه، حيث واجه البرازيل وتعادل 1-1، ثم سيواجه اسكتلندا وهايتي. ومن المتوقع أن يقتنص المغرب 7 نقاط من هذه المجموعة، وخاصة بعد تعادله من البرازيل سيفوز على اسكتلندا وهايتي وسيجمع 7 نقاط. ومن المحتمل أن يكون في المركز الأول في المجموعة أو على الأقل في المركز الثاني. أما منتخب مصر فيراهن على حصد نقاط حاسمة أمام نيوزيلندا وإيران في محاولة لتجنب الخسارة الثقيلة أمام بلجيكا. يعني في حالة خسارة منتخب مصر من بلجيكا وحصد نقاط نيوزيلندا وإيران فيضمن التأهل إلى دور ال 32 في المركز الثاني مباشرة. أما إيران فمن المحتمل أن تكون في المركز الثالث في هذه المجموعة. أما منتخب تونس فيقع في مجموعة قوية مع هولندا والسويد واليابان، وتعتمد فرصه على مفاجأة أحد المنافسين. لابد من تونس أن تفاجأ هولندا أو السويد أو اليابان. مباراة تونس الأولى مع السويد، حيث من المحتمل في حالة اقتناص تونس النقاط الثلاث في هذه المباراة ستتأهل بنسبة كبيرة، ولكن التوقعات تشير إلى أن تونس ستودع المونديال أو من الدول العربية التي ستودع المونديال، وكذلك المملكة العربية السعودية التي يصعب أمام أسبانيا وأوروغواي. من المحتمل أن تكون في المركز الثالث لتحصل على 4 نقاط لضمان فرصها في التأهل. أما منتخب قطر فسيقع في مجموعة سويسرا وكندا والبوسنة والهرسك، وقطر تعادل في المباراة الأولى مع سويسرا، ويتبقى له كندا صاحبة الأرض والجمهور والبوسنة والهرسك لا يستهان بهم. فالبوسنة والهرسك تعادل في المباراة الأولى مع كندا وكان هو المتقدم في الشوط الأول، فمن الصعب على قطر أن تعبر هذه المجموعة إلا أن تحتل المركز الثالث. الجزائر طموحها التأهل كمركز ثاني بعد الأرجنتين مع ضرورة الفوز على النمسا والأردن. في حالة الفوز على النمسا ستتأهل الجزائر بنسبة كبيرة كمركز ثاني في المجموعة. أما الأردن فتخوض تجربة صعبة في المجموعة، ومن المحتمل أن تودع المونديال بشكل كبير، وكذلك العراق. فالعراق دخل المونديال بعد 40 سنة من الغياب، ولكن حظوظه سيئة، وقع في مجموعة من أصعب المجموعات، تعتبر مجموعة الموت، مع فرنسا والسنغال والنرويج، وتعتمد حظوظ العراق على مفاجأة النرويج. تشير أغلب التحليلات الرياضية وتوقعات الذكاء الاصطناعي إلى تفاوت كبير في حظوظ المنتخبات، حيث ينظر إلى المغرب ومصر كأقرب المنتخبات العربية نظريا للمنافسة على بطاقات التأهل، بينما يواجه البقية تحديات فنية كبيرة نظرا لقوة المجموعات التي وقعوا فيها. أتمنى كل التوفيق إن شاء الله للمنتخبات العربية، وفي النهاية أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.